مساء الخير عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في كويزين دالي. قبل ما نبداو الوصفه تاع نهار اليوم نصلوا كامل على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. كيما شفتوا الوصفه تاع نهار اليوم هي عباره على لي سوفلي يجوا بزاف خفاف ومقادير بسيطه ونوجدوهم ليه. كيما راكم تشوفوا هنا درت انا كاس تاع حليب يكون دافي، درت 4 كاس تاع الزيت، درت مغرفه كبيره تاع السكر ومغرفه كبيره تاع خميره الخبز وبيض حبه بيض، والصفار نحتفظوا به هكذا باش ندهنوا الحبيبات ديالنا. نخلطوا كامل المقادير مع بعض ونبداو نضيفوا في الفرينه. هنا الفرينه انا ما عنديش كميه محدوده، نبداو نضيفوا في الفرينه حتى تلم معنا العجينه. ما ننساوش نضيفوا لها نص باكيته خميره كيميائيه اللي هي 5 غرام ومغرفه صغيره تاع الملح. هنا كيما راكم تشوفوني ضفت الخميره ونضيفوا المغرفه صغيره تاع الملح ونخلطوا كلش مع بعض. هنا كمل نخلط كامل بيدي حتى تلم معايا العجينه، ما تكونش يابسه وما تكونش طريه بزاف. بعد اللي تلم معايا نحطها فوق لو بلون دو طرافاي، نرش شويه تاع فرينه هكذا باش تساعدني ونعجنها شويه. انايا هنا العجينه تاعي ما تسحقش الدلك بزاف، ما نسحقوش نعجنوها بزاف ولكن نعجنوها شويه هكذا باش ندخلوا كامل المقادير في بعضهم. انا نعجنها شويه حتى نتحصلوا على العجينه، دوك نوريها لكم كيفاش. نحطوها في ان ريسيبيون ونخلوها تخمر. شوفوا العجينه اللي تحصلت عليها، هنا نحطها في ريسيبيون ونخليها تخمر حتى تذوب لي الفوليوم ديالها. هنا كيما راكم تشوفوا بعد اللي خمرت نحطها في البلون دو طرافاي ونبدا نديرو كويرات صغار باش نبداو نخدموا فيها. انا حنايا لي سوفلي تاوعنا ماشي غنخدمهم باليد، نخدمهم بالمول، والمول ديالهم موجود في الاسواق وبثمن رخيص. هنا ندير كامل كويرات ونبدا بالكريه الاولى اللي حطيتها هي الاولى. ها المول اللي قلت لكم عليه نورمالمون كامل عندكم، واللي ما عندهاش تقدر تصيبوا في الاسواق قلت لكم بثمن رخيص. تخدم به لي سوفلي هادو ما يجوا الحبيبات كاع قد ويجوا قلت لكم ما شاء الله خفاف. هنا كيما راكم تشوفوا انا حطيت العجينه تاعي في المول ونبدا نعمر فيها. انا درت لها حشوه خفيفه، درت لها ان صوص طوماط ودرت لها شويه تاع الطون وشويه تاع الفرماج. وانتم تقدروا ديروا الحشوه اللي حبيتوا، تقدروا ديروا باغ اكزومبل تكتشوكه، تقدروا ديروا بولي مع شويه فرماج، تقدروا ديروا الشيء اللي حبيتوا. انا درت الحشوه هذه وجات بزاف بنينه صدقوني. نتمنى انكم تجربوها بالحشوه هذه وتذوقوها وتقولوا لي. كيما راكم تشوفوا شوفوا الحبيبه شحال تجي شابه ما شاء الله، تجي متحوفه ويجوا الحبيبات كاع قد. نعاود نزيد ندير معاكم حبه ثانيه هكذا ممكن تحطوهم فوق الطابله يجوا كامل قد ولا غير يحمروا الوجه. نزيدو نديرو ان صوص طوماط كيما قلت لكم، شويه تاع الطون، شويه تاع فرماج، شويه معدنوس الا كان كاين عندكم. تقدروا ديروا ميم لي فريت الا كانوا عندكم لي فريت وحبيتوا تعمروها بلي فريت، بصح ماشي ماشي في رمضان، في الفطار هذيك ان شاء الله ديروا شويه تاع لي فريت تاني تجي شابه تجي ما شاء الله. هنا كيما راكم تشوفوا نحيا دوك الزوائد كامل بيدي وشوفوا الشكل اللي نتحصلوا عليه شحال يجي شباب متحف ما شاء الله. نستفوه كامل في السنيوه، وهذاك الصفر تاع البيض نزيد لهم غرفه تاع حليب نخلطو مليح وندهن كامل الحبيبات من الفوق. هنا هاد الحبيبات راح نزينوهم ما خلوهمش هكذا، ندير لهم شويه رارع. انا عندي لهنا شويه جلجلان، شويه حبه حلاوه، واللي تحب تاني دير شويه سانوج. انا كامل نزينهم. انا عندي قلت لكم شويه سانوج شويه حبه حلاوه، واللي تحب تزيد جلجلان دير جلجلان. نزينهم كامل وندير لهم حبيبه تاع زيتون في الوسط وندخلهم يطيبوا. انا هنا كنت سخنت الفوغ تاعي على 180 درجه، ندخلهم يطيبوا ونعاود نولي ليكم. هام حبيباتي لي سوفلي ديالنا بعد اللي دخلناهم للفوغ طابوا وخرجناهم. شوفوا العجينه شحال جات خفيفه ما شاء الله، راهي واضحه في الصوره. ان شاء الله تجربوها. انا نفد لكم حبيبه شوفوا شحال جات طريه وخفيفه والداخل تاني فارغه ماشي معجنه ولا. شوفوا الحبيبه شحال جات شابه ما شاء الله. نتمنى انكم تجربوها وتنجحوا فيها. واللي عجبته الوصفه تاع نهار اليوم ما يبخلش عليا اذا شاف الفيديو تاعي وعجبه باشتراك ويفعل الجرس باش يلحقوا دائما الجديد من عندي.
ويبارطاجي الفيديو تاعي مع صحابه وحبابه. ما بقى لي غير نقول لكم باي باي.